من الكيكات الرهيبة اللي لازم تجربوها، طعمها يجنن، كيكة الموز بالشوكليت، سهلة وبسيطة وتصير قوامها قريب على قوام البراونيز وأطيب بعد، لازم تجربوها. بالبداية 3 حبات من الموز ويكون مستوية مثل ما تشوفون بالفيديو، أقشرها وأهرسها وأخليها على جنب، حبتين من البيض وشوية فانيليا ونص كوب من السكر، لا تزودون السكر لأنه أصلا الموز حلو، وممكن تخلون بيضة واحدة. أخفقها كل زين وأخلي الموز المهروس وأرجع أخفقها حتى يتجانس عندي ويا الخليط، أخلي عليها تقريبا نص كوب من الحليب وربع كوب من الزبدة، ملعقتين كبار مليانة من الكاكاو البودرة المر، وكوب ونص من الطحين وظرف من البيكنج باودر. خليت حبيبات شوكليت أو نستلة شوكليت هيجي تقسموها صغار يعطيها نكهة كلش طيبة وأنصحكم تضيفوه. راح أخليها بقالب مدهون بالزبدة ورق الزبدة للفرن على درجة حرارة 180 أعلى وأسفل، أخذت تقريبا 40 دقيقة، انتوا ظلوا راقبوه باستمرار. وبس والله بنات أتعب ايش قد ما أوصفلكم، كان طعمها يجنن، جربوها وادعولي وعلينا وعليكم بألف عافية.